السلام عليكم أعزائي المتعلمين. معكم أستاذة جهاد الجديني، أستاذة في مادة الرياضيات. إذا تتمة ديال الدرس متوازيان وقاطع كنت عطيتكم في الحصة التي مضت ولا في الفيديو الذي مضى، عطيتكم تطبيق وصحيناه، ثم عطيتكم تطبيق آخر المفروض أنك تكون صحيتيه، ثم تجي باش تشوف تعرف على الحل ديال هذا التطبيق. إذا لاحظ الشكل التالي، عطيتكم هذا الشكل، وكان المطلوب هو قياس الزاوية ABC. قياس الزاوية ABC. ما هو قياس الزاوية ABC؟ إذا تذكير سريع، قلنا على أن الزاويتان المتناظرتان متقايستان. إذا كان عندي مستقيمان متوازيان وقاطع فإن الزاويتان المتناظرتان متقايستان. ثم قلنا على أن الزاويتان المتبادلتان داخليا متقايستان. إذا لاحظ معايا هنايا، المطلوب هو أنني نوجد قياس الزاوية ABC. واضح؟ إذا نسألنا هنايا ما هي الزاوية المتبادلة داخليا مع الزاوية ABC؟ سنجد على أن الزاوية المتبادلة داخليا معها نعم هي الزاوية BCD. هاد الزاوية، وقلنا لأنهما متبادلتان داخليا إذا متقايستان. واضح؟ واش هاد الزاويه هذه متناظره مع زاويه اخرى؟ نعم متناظره هاد الزاويه مع هاد الزاويه، ولكن ما عنديش قياس هاد الزاويه. كون كان عندي قياس هاد الزاويه كنت غادي نوجد قياس هاد الزاويه بسهوله وببساطه. اذا انتبه معايا، كيف ما كتلاحظ هنا عندي مستقيم اخر اللي هو هذا هو قاطع لهاد المستقيمين المتوازيان. كتسائل على حسب المعطيات اللي عندك كيفاش غتوجد هذا القياس. اذا لو وجدنا هذا القياس نقدر نوجد هذا القياس مزيان. اذا كيفاش ممكن نوجد هذا القياس ديال هذه الزاويه اللي هو الزاويه BCD؟ كيف يمكن ان اجد قياس هذه الزاويه؟ عندي المثلث BCD، وانا كنعرف على ان مجموع قياس زوايا المثلث يساوي 180 درجه. اذا كان عندي قياس هذه الزاويه وقياس هذه الزاويه غادي نقدر نعرف قياس هذه الزاويه بالنسبه للمثلث BCD. بالنسبه للمثلث BCD. واضح؟ اذا هل يمكن ان اعرف قياس هذه الزاويه؟ وهل يمكن ان اعرف قياس هذه الزاويه؟ قياس هذه الزاويه هو 60 درجه. لماذا قياس الزاويه BDC هو 60 درجة؟ لأن هذه الزاوية متقابلة بالرأس مع هذه الزاوية، وحنا كنعرفوا على أن قرينا في درس الزوايا على أن الزاويتان المتقابلتان بالرأس يكونان متقايستان. إذا الزاويتان المتقابلتان بالرأس هما متقايستان. إذا قياس هذه الزاوية غيكون حتى هو 60 درجة، وقياس هذه الزاوية غيكون 70 درجة. مزيان. اذا في هذا المثلث هذا وجدت قياس هذه الزاويه، وجدت قياس هذه الزاويه، وهذه الزاويه بقى. اذا شنو غادي نديرو؟ غنديرو 180 درجه ناقص 60 زائد 70، وبذلك غادي نوجد قياس هذه الزاويه. وإلا وجدت قياس هذه الزاويه بطبيعه الحال غنوجد قياس هذه الزاويه. اذا سنكتب لنحسب او لا لنجد. اذا لنحسب قياس الزاوية ABC. مفهوم؟ زاوية ABC. إذا لدينا ماذا لدينا؟ غادي نتكلموا لدينا قياس هذه الزاوية. إذا لدينا في المثلث BCD، في المثلث BCD، المثلث BCD شنو عندنا؟ عندنا قياس الزاوية CDB كيساوي 60 درجة. قياس الزاوية CDB كيساوي 60 درجة. قلنا علاش؟ لأنها متقابلتان بالرأس. متقابلتان بالرأس. واضح؟ حيث متقابلة بالرأس مع هذا القياس غادي يكون فيها 60 درجة. وقياس هذه الزاوية هذه اللي هو CB، قياس الزاوية CBD كم يساوي؟ يساوي 70 درجة. مفهوم؟ بما أن مجموع زوايا مثلث هو 180 درجة، إذا نديروها بين قوسين، بما أن مجموع
زوايا مثلث هو 180 درجة، فإن ماذا؟ فإن قياس الزاوية BCD، قياس هذه الزاوية سيساوي 180 درجة، واضح، ناقص 70 درجة زائد 60 درجة، 70 درجة زائد 60 درجة. إذا قياس الزاوية قلنا حنا دائما إننا نقيس هاد الزاوية ونلقى هاد الزاوية BCD، قياس الزاوية BCD كيساوي 180 درجة ناقص 70 زائد 60 هو 130 درجة، تساوي 180 ناقص 130 هي 50 درجة. إذا قياس الزاوية BCD هو 50 درجة. إذا واضح؟ ومنه فإن ماذا؟ فإن قياس الزاوية ABC كيساوي قياس الزاوية BCD كيساوي 50 درجة. لماذا؟ لأنهما زاويتان متبادلتان داخليا. واضح؟ بما أنهما زاويتان متبادلتان داخليا فإنهم لهما نفس القياس، وبالتالي لهما قياس 50 درجة. إذا وجدنا قياس هذه الزاوية اللي هو 50 درجة. إذا إلى اللقاء أعزائي المتعلمين، وكنضرب لكم موعد في فيديو آخر إن شاء الله. سلامة.